اختيارك للأبطال داخل تشكيل الجيش يعتبر مهم جدا، بحيث انه اختيارك للأبطال رح يأثر على المعارك اللي بيدخلها جيشك. فلذلك بهذا الفيديو رح اخبركم كيف تختاروا افضل تشكيلات الأبطال. وهلا خلونا نبلش بالفيديو. السلام عليكم، طبعا عنكم شلون تكونوا بخير. اليوم جبت لكم فيديو جديد لموضوعنا لعبه ايج اوف امبايرز موبايل. بهذا الفيديو مثل ما قلت لكم راح اخبركم كيف تختاروا انتم افضل ابطال للتشكيلات. فقبل ما يبدا الفيديو لا تنسون بزر اللايك وتعليقات تحفيزيه، واللي مشترك بالقناه اشترك بالقناه وفعل زر الجرس لحتى تصلوا اشعار بكل فيديو جديد. وهلا خلونا نبلش بموضوعنا، وراح يكون رابط تحميل اللعبه اللي حابب يجربها بالوصف وباول تعليق. وهلا خلونا نبلش بموضوعنا. بالفيديو الماضي انا شرحت عن الابطال وشو هي انواع الابطال وكيف انت تطور هي الابطال، وكمان مع شرح العتاد والمواهب والمهارات. بهذا الفيديو رح نتعمق بموضوع كيف انت تساوي تشكيلة من الابطال. مبدئيا انت بيكون عندك 5 صفوف للجيش، انا حاليا عندي 4. طيب انت ممكن يكون عندك 3 او اقل، فانت كيف ممكن تجيب الخانة الرابعة والخانة الخامسة؟ بكل بساطة بتروح للجامعة اللي بتكون موجودة داخل القلعة، بعدين بتروح للبحث وبتروح للشؤون العسكرية، وبعد ما تروح للشؤون العسكرية فعندك قوة الانتشار. قوة الانتشار 1 رح تفتح لك الخانة الرابعة من مسيرات الجيش، أما قوة الانتشار 2 رح تفتح لك المسيرة الخامسة لمسيرات الجيش عندك. بعد ما خلصنا موضوع إنه أنت كيف يصير عندك 5 مسيرات، كيف أنت تظبط المسيرة؟ هلا مبدئيا بالمسيرة الأولى رح أشيل أنا هدول الأبطال الموجودين هون، بحيث إنه أساوي تشكيلة معكم. مثل ما خبرتكم بالفيديو الماضي في عنا أكثر من نوع للأبطال، في عنا نوع الخبير التكتيكي، المحارب، والمارشال. كبداية باللعبة انت ممكن تبدأ بنوع المحارب، تمام؟ ممكن تبدأ بالمارشال، ممكن تبدأ بالخبير التكتيكي، لكن انا بديت بتشكيلة المحارب. هي رح احط المحارب انا بحيث يطلع لي بس الابطال المحاربة هون. طيب في نقطة مهمة جدا، لما انت تختار الابطال يفضل انه انت تختارهم من نوع واحد، غير انه يكونوا من نوع واحد يكون نوع الوحدات اللي بيقودوها هدول الابطال هي كمان نوع واحد. حاليا رح احط تأكيد، فهلا طلعوا لي كل الابطال اللي هن من فئه محارب، تمام؟ طيب انا رح احط جوزفين اللي هي تكون البطله الرئيسيه الموجوده هون. صار في عندي 10% تاثير قوات اضافيه، وحطوا لي انه هون ندره هي المسيره هي شائع، يعني مو كثير قويه او انه عاديه تعتبر، تمام؟ فهلا هون بالخانه الثانيه اللعبه عم تنصحني بهدول الابطال، فاللعبه بتعتمد على عده امور وبتنصحك بالابطال اعتمادا على هذا الشيء. لنفترض انا اخترت من نفس النوع، اخترت انا محارب، تمام؟ وكملت ما اعتمدت على اختيار اللعبة او نصائح اللعبة، واخترت هاي اللي حطيتها هون مثلا، تمام؟ وكمان اخترت هذا البطل. هلا هون اللعبة عم تقول لي انه التشكيلة هاي تعتبر ملحمي، وفي عندي 100% تأثير قوات، تمام؟ هون كل الابطال هدول الثلاثة عندي ليفلاتهم عالية، تمام؟ فثلاثتهم اعطوني مهارات مميزة. هي اول نقطة. ثاني نقطة، هون في نقطة ضعف بهي التشكيلة، ممكن في بعض الاشخاص عم يشاهدوا الفيديو انه وين نقطة الضعف. اذا لاحظتوا انه البطلة جوزفين بتدعم الرومات وكمان السيافة، تمام؟ اما جان دارك بتدعم الرماحين، اما كوانيو بدعم الفرسان. فانا عندي هي البطلة بتدعم نوعين من القوات، وبطلة جان دارك بتدعم نوع ما له موجود بجوزفين، والبطل كوانيو بدعم نوع القوات الفرسان، والفرسان لا جان دارك ولا جوزفين بدعمون، تمام؟ فانا حاليا ما فيني اعتمد على نوع قوات واحد بهي التشكيلة، فهذا ما هو افضل حل لحتى تساوي انت التشكيله. فراح اشيل انا البطله هي جان دارك وراح اشيل كوانيو. فانت يفترض انه انت تنتبه لنقطه، بحيث لما انت بدك تساوي تشكيله تنتبه لنقطه. انا حطيت اللي هي جوزفين بتدعم الرومات وكمان السيافه، فلما بدي احط ابطال مساعده إلها يفضل انه بيدعموا الرومات او السيافه، بحيث انه اعتمد بهي التشكيله على نوع واحد من القوات. هلا هون انا ممكن احط هذا البطل بحيث انه هو بدعم الرومات وكمان بدعم السيافين. انا ممكن كمان احط هذا البطل بحيث انه بيدعم السيافه، وممكن اختار هدول الابطال اللي حاطين لي اياهم اللعبه هون، تمام؟ فلنفترض انه انا اخترت مثلا هذا البطل، ممكن اختار هذا اللي هو السيافه. طيب بالخانه الثانيه انا كمان ممكن اختار واحد من هدول الاربع ابطال، بحيث لو اخترت انا رومات فالبطل جوزفين تدعم الرومات، اما هذا البطل ما بدعم الرومات، فيفضل ابتعد عن الرومات بحيث اعتمد على السيافة. لكن اذا اعتمدت انا على السيافة فراح يصير لي 3 ابطال بيدعموا السيافة. راح اشيل هارد السارس احطه هون، تمام؟ وبعدين بالخانة الثالثة فيني احط البطل هاد او البطل هاد بحيث انه هن بيدعموا السيافة. فلنفترض انه انا راح اختار البطل هذا. هلا هون اللعبة عم تقول لي انه في هجوم 90%. هلا في اشخاص رح يقولوا انه كان 100% الهجوم قبل شوي، مع انه مو نفس نوع القوات، وهون صار 90%. ليش؟ هون في نقطة،
هدول البطلين ما وصلوا لمستوى معين اللي هو غالبا الليفل 50 لحتى يفتحوا القدرة الخاصة فيهم. تمام، هون القدرات مقفلة، فهي نقطة الشخص لازم ينتبه لها، بحيث انه يرفع الابطال اللي بحطها حتى لو كانت مساندة، يرفع ليفلها لليفل معين بحيث هي القدرة تكون موجودة. تمام. فهلا هون في عندي 90%، لكن هون صار في عندي نقطة، هدول الابطال لما انا اطورهم واختار السيافة رح يكون له هجوم ممتاز جدا. تمام. هون بيعرض لي الحمولة، هون الحصار، وهون كمان الجمع الإضافي. مثلا حطيت أنا حفظ وانتقلت لتشكيلة تانية. طيب بدي أسوي تشكيلة تانية، ممكن أنا كمان أعتمد على المحارب، ممكن أعتمد على الخبير التكتيكي، لكن مبدئيا راح أضل على تشكيلة المحارب. أنا فيني أبدأ بجان دارك، وبعدين لما بدي أحط البطل الثاني، هون إذا لاحظتوا ما عندي كتير خيارات، يعني عندي بس هذا الخيار اللي هو كمان بدعم الرماحين. تمام، فأنا حطيته على سبيل المثال. البطل الثالث بده يكون كمان بدعم الرماحين لحتى يصيروا 3 ابطال بدعموا نوع واحد من القوات. الابطال اللي عندي الموجوده هون ما عندي ابطال بتدعم الرماحين. تمام، فهون هي النقطه ما صارت. ليش ما صارت؟ يعني مو افضل تشكيله، لانه هذا ما بدعم نوع القوات اللي بدعموه هدول الاثنين اللي هو الرماحين. تمام، فانت لما بدك توزع ابطالك على التشكيلات بدك تنتبه للنقطه، بحيث ال3 ابطال يكونوا هن نوع واحد وبيدعموا نوع واحد من القوات. تمام. رح ننتقل للتشكيلة الثالثة، هي التشكيلة الثانية ما هو أفضل شيء، بدها تعديل، لكن أنا عم أشرح كفكرة عامة. طيب أنا رح أبدأ مثلا هون، رح أشيل المحارب وراح أشوف شو ممكن ينصحوني اللعبة عم تنصحني إنه استخدم واحد من هدول ال3 أبطال. ليش؟ لأنه اللعبة في عندها تكتيكات، في عدة أبطال هن مميزين بإنه يكونوا البطل الرئيسي للمسيرة تبعتك. تمام، لكن هدول ال3 ابطال مالي مطورون، فهي كمان نقطه تنحط بالحسبان لما انت بدك تساوي التشكيله الخاصه فيه. فانا فيني بعدين اضبط التشكيلات، لكن راح ارجع للتشكيله الاولى. تمام، هلا هون اذا لاحظتوا القدرتين هدول مقفولين. ليش؟ لانه الابطال اللي عندي اياهم هون ما واصلين لليفل معين. تمام، بحيث انه ينفتحوا هدول القدرات يصيروا موجودين، فهي النقطه بتلعب دور. طيب لنفترض انه انت ما كتير بتعرف باللعبه وبدك شيء اسهل من هيك، بحيث انه انت تساوي مسيرات للجيش لكن الموضوع يكون اسهل من هيك. فيك تكبس على كبسة الكتاب بكل بساطة. لما انت تكبس على هي الكبسة فاللعبة رح تطلع لك النصائح اللي بتنصحك فيها. تمام، يعني بالمرحلة المبكرة لما انت تبدأ اللعبة انت فيك تستخدم هدول التشكيلات. هدول التشكيلات بشو بتميزوا بسهولة تطوير الابطال الموجودين فيها. تمام، وبحيث انه اللعبة هي لحالها مجهزت لك تشكيلات، وهدول التشكيلات يعتبروا متناسقين. ففي وحدة من التشكيلات اللي هي الأميرة والسيافة بالمرحلة المبكرة، فالتشكيلة بتعتمد بشكل أساسي على جوزفين، وبيجي مع بطل مساعد اللي هو هارالد الثالث، والبطل الثالث اللي هو الملك ديريك. تمام، فإذا ما بدك تدخل بالتفاصيل ففيك بكل بساطة تكبس على الكتاب الموجود هون وتختار من التشكيلات الموجودة هون. وهي التشكيلة تعتبر انه سهل تحصل الابطال الموجودين فيها، وكمان سهل تطويرها. على سبيل المثال في تشكيلات صعب شوي انت تجيب الابطال، يعني على سبيل المثال هي البطلة ممكن انت ما تحصلها باول فترة من لعبك للعبة. تمام، فانت اختار ابطال بحيث انه يكونوا موجودين عندك لما بدك تساوي تشكيلة. فيني انا اختار كمان هي التشكيلة بحيث الابطال موجودة عندي. طيب فاذا انا ما عندي هي البطلة على سبيل المثال، فاللعبة مقترح علي انه ابدلها يا اما بالبطل هاد يا اما بالبطل هاد. اذا بدي اعرف التفاصيل بكل بساطة بكبس على البطل وبشوف مين هو هذا البطل اللي هو نارسيس. تمام، وفيني اختار هذا البطل اللي هو كاسو. ففيك تختار اي تشكيله من اللي بدك اياهم هون، ويفضل انه يكونوا الابطال موجودين عندك. يعني فيك انت مثلا تشوف البديل وتختار البديل، لكن الافضل الابطال الاساسيه يكونوا موجودين عندك. بعد ما خلصنا من موضوع المرحله المبكره، لما تتقدم باللعبه انت فيك تختار تشكيلات مميزه. هلا هون اللعبه عم تستعرض افضل تشكيلات للسيافه، فلما انت تتقدم باللعبه انا فيني هون اختار هي التشكيله بالمراحل المتقدمه، بحيث هي التشكيله بتدعم السيافه بشكل كبير جدا، واللعبه كمان بتنصح بهي التشكيله للسيافه. فالتشكيله هي بتعتمد على الابطال المحاربين. اما اذا بدي اعتمد مثلا على ابطال المارشال فبختار هي التشكيله الموجوده هون. خلصنا موضوع السيافه، في عنا موضوع الرماحه. هي الابطال المميزه اللي بتخص الرماحه، فيك تساوي تشكيله للرماح من ابطال محاربه او من ابطال مارشال. ننتقل على الفرسان نظره سريعه. هدول هن التشكيلات اللي بتخص الفرسان. انا فيني اساوي هي التشكيله بحيث في عندي بطلين من اصل 3 ابطال. ننتقل لاخر شيء اللي هن الرومات. هدول هن 3 تشكيلات اللي بتنصح فيهم اللعبه. في عندنا مجموعتين خبير تكتيكي، وفي عندنا مجموعه من المحاربين. فيفضل انه انا استنى لحتى يصير عندي ال3 ابطال او بطلين، بعدين بستبدل البطله الثالثه لحتى انا اساوي التشكيله اللي بتنصح فيها اللعبه. فبالمختصر
إذا أنت ما كتير بتعرف باللعبة، روح على موضوع المرحلة المبكرة وشوف اللعبة شو بتنصحك. لما أنت تتقدم باللعبة فيك تنتقل للتشكيلات اللي بتنصح فيها اللعبة، إن كان سيافة أو رماحة أو فرسان أو رماة. فبهذا الفيديو بكون شرحت شرح مفصل عن المسيرات داخل الجيش، وعن كيف انت تظبط جيشك ويكون جيشك اقوى. واذا بدك شرح مفصل عن الابطال ففيك تشوف الفيديو الماضي. وهيك نكون وصلنا لاخر حلقة اليوم. اتمنى انكم استفدتوا واستمتعتوا بهالحلقة. كان معكم من قناة جيمنجز مومنت، تحياتي.